أفضل طريقة لتنظيف وتعقيم غسالة الأطباق من الداخل وتسليك المواسير الداخلية فيها. لو غسالتك مش بتغسل كويس أو بتطلع ريحة مش كويسة فهو ده الحل الأمثل ليها. الإزازة دي بتتباع تقريبا ب60 جنيه، هي مخصصة لغسيل الغسالة نفسها، أي نوع غسالة أطباق اللي هي غسالة الصحون. بتجيبيه وبتشيلي بس الستيكر، مش بتفتحي الغطا، وبتحطيه بالمقلوب كده في الجزء الأسفل من الغسالة وبتقفليها، وبعدين بتشغليها على برنامج مكثف أو برنامج غسيل الطاسات والحلل اللي هو بيكون أقوى برنامج عندك، لأن هو بيوصل لأعلى درجة حرارة. ده بيساعد جدا في تنظيف الغسالة. ميزة المادة دي إن هي بتتغلغل جدا في المواسير الداخلية لغسالة الصحون وبتنظفها كويس قوي، والنتيجة زي ما هتشوفوا فعلا مبهرة جدا. طلعت الغسالة ريحتها حلوة قوي. بعد كده لما بتغسلي فيها الأطباق بتطلع ريحة الحاجة حلو، بتتنضف كويس قوي لأن هي سلكت المواسير كويس. كمان لو عندك المية بتكون متكومة في الجزء بتاع الفلتر الداخلي، دي هتحله لأن ده بيبقى بسبب سددان المواسير، فبيخلي المية تتكوم في الداخل. لكن مع المنتج ده ما هو من فينش هتلاقي على طول مفيش مية زي ما انتوا شايفين دلوقتي. انا هفتح الفلتر خلاص مفيش مية متكومة في الجزء ده. بجد اختراع هاتوه على ضمانتي ومش غالي ابدا، مرة واحدة كل شهرين 3. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة. كانت معاكم آلاء طارق.